ما عرفتش انا كيفاش داروا لها باش خلاو غابات بحال هادو وسط المدينة. هادو الحيوانات اللي تقدر تلاقى بهم وانت كتسال هنا. وعندك الحق bien sûr دير الشوايه. اللي مبلي بالبيكالا يلقى ما بغا هنا، والله تيلقى ما بغا. Oui. C'est beau les terrasses. بدا كيسخن الحال. نعم. هادو الحيوانات اللي تقدر تلاقى بهم وانت كتسال هنا. لهنا دابا هنا تقدر تلاقى مع الحلوف، مع دوك الحيوانات كاملين اللي شفنا في داك ال panneau كاينين، ولكن خصك تغرق مزيان. يلا دخلنا هنايا، كبيرة هاد الغابة، هادري يلا دخلها، ولكن هما راه هما اللي كيخرجوا، حيت عارفين الناس كيديروا ال pique-nique هنايا وكيخليو بعض المرات قشور ديال التفاح ولا هذا بحال هنايا. اجي نشوفوا هاد شي على كليسه هنايا دايرين الناس وسط الغابة، كتلقى هاد العجب هذا. شحال كل ما انت غادي مثلا وسط الغابة وكتلقى بحال هادشي. وعندك الحق bien sûr دير الشوايه. بحال هادي وسط الغابة كاينين بزاف، غير هو خصك تلقى رد البال ما تودرش وسط الغابة. ما عرفتش انا كيفاش داروا لها باش خلاو غابات بحال هادو وسط المدينة، وغابات كبار وسط المدينة، يعني ماشي خصك تخرج من المدينة تضرب واحد ساعة بالطوموبيل ولا باش تمشي للغابة. هادشي كان bien pensé وقيلا من النهار الأول. واعرة لو ولفتي على هاد المتنفس هكا. وحنا الحمد لله عندنا البحورات، عندنا البحورات بزاف، البحر. هما ما عندهمش هاد القضية، عندهم البحر غير في الشمال. واش من البحر؟ لا قدرتي تعوم فيه، ولكن عندهم بزاف ديال les lacs ردوهم بحال البحر، كيسميهم playa. هما كي كابين فيه الرملة ومقادينو رادينو حسن ماشي بحورات عندنا نيت. واو الا بغيتي تستريسي خويا خير. الحمد لله نقلب علينا. يا سلام. اللي مبلي بالبيكالا يلقى ما بغا هنا، والله تيلقى ما بغا. Magnifique. كاينه pédaler يا معلم، كلشي كي pédaler. Pédaler. وو. ماشي ضروري اللي كي pédaler، خص صحاب les randonnées à pied. يا سلام. Pédaler. هنا pédaler يا معلم، pédaler لفك ما ت pédaler. بولا باب البيكالة.